هالوصفة هاي للي بيحبوا المهلبية. رح نعمل مهلبية قمر الدين بطريقة كتير مضبوطة. قبل لا نبلش الفيديو حطولي لايك، اشتركوا بقناتي، ويلا خلونا نشوف الوصفة كيف رح تكون. بالبداية رح نحضر للمهلبية. رح نحتاج ل2 كوب من الحليب السائل، وفيكم تستبدلوه بالحليب البودرة مخلوط بمي، ومعلقتين كبيرة من النشا، هاي المعلقة التانية وهي النص، ومعلقتين كبيرة من السكر. رح نحركهم بالبداية على البارد، بعدين بنحطهم على الغاز، وبس يصير عندي المهلبية شوية فاترة، يعني الحليب لساته يعني فاتر على الخفيف، بدنا نحط عليه شوية من المستكة اختيارية، ورح نحط علبة من القشطة. وإذا بدكم البدائل اكتبولي بالتعليقات. ورح نحط شوي من ماء الورد، وبعدها نستمر بالتحريك لحد ما يغلي عندي هذا الخليط، ونخليه شوي صغيرة يغلي زيادة. بعدين رح نفرغهم بكاسات التقديم، وبعدها نيجي للخطوة الثانية. رح نحضر لمهلبية قمر الدين. رح نحتاج أي نوعية قمر دين متوفرة عندكم. أنا ما لقيت إلا هالنوعية. طبعا النوعيات كلياتها بيجي مقاسها واحد 400 جرام. طبعا أنا هاي الوصفة رح أخذ بس نص المقدار. طبعا انتو فيكم تاخدوه كامل، بيكون أفضل لإلكم، بس زيدوا المقادير أكتر وأكتر. رح أشيل هذا على جنب، نعمل فيه وصفة تانية، وخلونا نبلش بالنص الأول. شلت عنه النايلون الشفاف، وبعدين قطعته لمكعبات صغيرة، ولازم نقطعه بهالشكل لحتى يسهل علينا إنه نذوبه. وحطيت الكمية كلياتها جوا هذا الصحن، وبعدين حطيت عليهم كوبين إلا ربع من المية المغلية والحامية جدا. حركتهم على الخفيف بهالشكل، تركتهم ليلة كاملة. طبعا فيكم تخلوهم لغاية من 5 ساعات وفوق، بس ليلة كاملة بتعطيكم نتيجة أحسن. بعدين حطيت كل الكمية مع القطع اللي لساتها مش دايبة جوا الخلاط، وخلطتهم كتير كتير منيح. وبعدين راح أصفيهم بهالشكل، وقوامه كتير ممتاز، أبدا لا تزيدوا عليه مي ولا إشي. وبعدين حطيت عليهم معلقتين كبيرة من النشا، ومعلقة واحدة من السكر اختيارية، بس أنا قمر الدين عندي حسيت بده شوية من السكر. حركتهم على البارد، وبعدين شغلت الغاز تحتيهم واستمريت بالتحريك لحد ما يغلي عندي أول غلوة. وبعدها وهو سخن بحطه فوق الطبقة الأولى. طبعا الطبقة البيضة عندي كانت باردة بحرارة المطبخ فقط، يعني ما حطيته بالثلاجة. وبعدين زينته بالفستق الحلبي وشوية من الزبيب. الزبيب عطاها نكهة كتير مميزة. هالوصفة هاي لازم تعتمدوها عندكم، كتير طيبة برمضان وغير رمضان، كتير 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 بتشهي. عن جد أطيب مهلبية يعني رح تاكلوها. وهيك وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا تحطولي لايك، اشتركوا بقناتي كمان، خبروني بالتعليقات شو رأيكم بهالوصفة. شكرا كتير للمتابعة، وباي باي.